ابسط حاجه انا العلاج ديال الاب ديالي يدخل يتعالج ما لقاهاش. راه كيفاش بغيت نحب هذا الوطن؟ كيفاش غنحب هذا الوطن والاب ديالي ما قادرش ندخل حتى السبيطار يتعالج، والسبيطار ديال الدوله السبيطار الجامعي محمد السادس ما قادرش ندخلو. عيب والله تا عيب. هاد اللي ما فيها لا صحه لا تعليم، كلشي ولا بالفلوس، التعليم بالفلوس بالبريفي، سبيطارات بالبريفي، كلشي ولا بالبريفي. طبيب عنده عياده ديالو وخدام في سبيطار، كي درتو لا كلشي ولا بالفلوس. احنا هاد القبل لا ما كنا عايشين في هاد البلاد ما عندنا لا صحه لا تعليم، ونمشيو نطالبوا خويا باللجوء السياسي. حنا كنحبوا البلاد كنحبوا الوطن، كنموتوا على شي حاجه سميتها البلاد، مستعدين نعطيو الروح ديالنا على قبول هاد الوطن هذا. صعب حاجه في هاد البلاد هي يمرض ليك الاب ديالك بمرض السرطان في هاد البلاد هادي، وهذه هي اصعب حاجه واكفس حاجه، لان عندنا الصحه منعدمه، ما كاينش الصحه. الاب ديالي ناض لي واحد الولسيس هنايا، ناضوا لي ثلاثه الولسيسات، مشى عند طبيب ودار لي واحد التشريح وخدا له واحد العينه من ديك الولسيسه ومشى داروا عليها التشريح، وها النتيجه ديال التشريح ديال ديك العينه ديال هاد الولسيسه اللي خرجت لي. هذه هي النتيجه ديالها اللي خرجت لي. النتيجه ديال هذا التشريح قال لنا بانه راه عنده مرض السرطان، راه خاصكم ديو المستشفى الجامعي ديال مرضى السرطان ايرجون ضروري، راه عنده داك المرض راه منتشر في هاد الولاسس ديالو، حيت عنده 6 ديال الولاسس هنايا. في الاول كانت عنده غير ولسيسه وحده وبقات كتولد ليه حتى ولاو ليه 6 ديال الولاسس. مشينا دينا المستشفى الجامعي ديال امراض السرطان، ما استقبلوناش حتى الاستقبال. قال لك سير جيب لنا واحد الورقه من سبيطار محمد الخامس على ان هذه الحاله مستعجله. مشينا لسبيطار محمد الخامس ومزروبين، وعباد الله مشينا للمستعجلات وهو مريض كيتالم داير عمليه، وقال لك سير سيدي خلص الصندوق هو الاول 40 درهم. مشينا خلصنا الصندوق هو الاول، من بعد قال لك سير سد النوبه ديك تدخل شي طبيب، وطبيب واحد على 90 ديال الناس ولا 100 الناس كاين طبيب واحد الناس في الارض الناس. واش بنادم مريض، واش بنادم عباد الله مريض غيشد الصف، بنادم عليه عمليه وغيشد الصف على طبيب باش يعطيه بانه حاله مستعجله وهو في مرض السرطان باش انه يدخل يتعالج في السبيطار الجامعي؟ عيب وعار صاحبي. هاد المرضى ديال الناس اللي مرضين بمرض السرطان راه خصنا واحد السبيطار ديالهم بوحدهم، خصنا هما الاولين في العنايه ندخلهم، هما الاولين حيت هاد المرض خطير. بزز باش دخلنا عند الطبيب، وملي دخلنا عند الطبيب عمر لينا الورقه وديناها للسبيطار الجامعي ديال مرضى السرطان، وقال لك مرا الطبيب غلط لكم في الورقه، عاود سير عاودوا كتبوا الورقه عاوتاني من جديد. رجعنا عاوتاني محمد الخامس خلص عاوتاني الصندوق، استنى عاوتاني الطبيب حتى يكتب لك ديك الورقه عاوتاني. شحال وحنا علاش طلعوا الهبوط؟ واش انا واش عباد الله واش بنادم مريض غيبقى 15 يوم وانا كنطلعوا نهبط والاب ديالي باقي ما دخلش حتى السبيطار باقي ما دخلش؟ عيب وعار. ملي رجعنا للمستشفى الجامعي ودخلنا عندهم وجبنا لهم بانه حاله مستعجله، قال لك اسيدي استنى النوبه ديالك خاصك تدخل لداخل ويفتحوا لكم في الاستقبال واحد الدوسي. مشينا عند الاستقبال وفتحوا لنا الدوسي وقالنا الطبيبه راه يلاه لقيتوها خرجات، غنعيطوا على المساعده ديالها هي اللي غتشوف لكم الدوسي. جات المساعده ديالها عطيناها الدوسي راه كامل عندي، عطيناها الدوسي ديالو، شافت الدوسي ديالو قالت لكم اسيدي كاين 2 و3 ولا 4 كاين الاضراب اسيدي، قالت تنعيطوا لكم حنا ولا نتوما عيطوا لينا وغنعطيوكم فوقاش غادي. ملي حنا بقينا كنتصلوا بهم بصعوبه باش تجاوبونا، وملي جاوبونا قال لك اسيدي كاين الاضراب ودابا خاصها غير تشوفوا الطبيبه، ومن بعد الطبيبه غتعطيه الرونديفو. وهذا الرونديفو قلنا لها شحال ديال الوقت باش غادي يخرج لنا الرونديفو؟ قالت لك هذا الرونديفو يقدر يخرج لكم على شهرين على 3 شهور على حسب. وكيفاش عباد الله واش واحد داير عمليه كيتالم فيه السرطان وغيشد الرونديفو على 3 شهور؟ كي درتوا لي هذه القضيه؟ كيفاش هذا الرونديفو على 3 شهور؟ ملي عيطنا للطبيب ديالو قلنا له راه عطاونا الرونديفو على 3 شهور، قال لنا كتخربقوا وكتضيعوا الوقت، سيروا ديو السي يتعالج بالفلوس بحال هكا، سيروا ديو السبيطارات ديال الفلوس ديال العاقه، حط الفلوس سبيطار بريفي، كلشي في هذه البلاد ولا بريفي، القرايه بالبريفي بالفلوس، الصحه ولات بالفلوس، كلشي ولا بالفلوس. عيب وعار صاحبي. شنو عاطينا هذه البلاد؟ انا اللي ما عاطيني لا صحه لا تعليم لا والو، شنو عاطينا هذه البلاد؟ راه غنمشيو نطالبوا اللجوء. البلاد اللي ما فيها لا صحه لا تعليم، كلشي ولا بالفلوس، التعليم بالفلوس بالبريفي، سبيطارات بالبريفي، كلشي ولا بالبريفي. طبيب عنده عياده ديالو وخدام في سبيطار، كي درتو لا كلشي ولا بالفلوس. احنا هاد القبل لا ما كنا عايشين في هاد البلاد ما عندنا لا صحه لا تعليم، ونمشيو نطالبوا خويا باللجوء السياسي. حنا كنحبوا البلاد كنحبوا الوطن، كنموتوا على شي حاجه سميتها البلاد، مستعدين نعطيو الروح ديالنا على قبول هذا الوطن هذا. والحل الوحيد اللي لقيت هو انني خاصني ندي الاب ديالي للبريفي، ومشيت ديتو للبريفي. اول حاجه طلبوها لينا في هذا البريفي هذا قال لك هو غيدير واحد السكانير ب 8000 درهم. شوف، ومع العلم ان الاب ديالي ما عنده لا سينيساس لا كنوبس لا ميتيال، ما عنده حتى شي حاجه. اول حاجه طلبوها لينا هو هذا السكانير هذا، ها هو السكانير هذا، ها الثمن ديالو 8000 درهم. خلصت فيها 2000 درهم اللي خلصت فيها وبقاو كيتسالوني 6000 درهم. درنا هذا السكانير الاول، موراها قال لك عطينا ديك الورق. بعد ما درنا السكانير ب 8000 درهم قال لك غيدير 25 تحليله. هاد التحليله الاولى
الثمن ديالها 6000 درهم. ها هي الثمن ديالها 6000 درهم. هاد التحليله الثانيه الثمن ديالها، هاد التحليله الثانيه الثمن ديالها 1970 درهم. هاد التحليله الثالثه الثمن ديالها 1000 درهم. هاد التحاليل كاملين تقاموا علينا بجوج المليون، جوج المليون غير ديال التحاليل. وبزز باش جمعنا ديك 2 المليون وتسلفنا وتكلفنا وبعنا حوايجنا بواحد المشقة انفس باش قدرنا نجمعوا ديك 2 المليون باش غنديروا التحاليل وباش غيخرج لنا هذا السكانير هذا وهاد الوراق كاملين وهاد الدوسي كامل. وفي الاخير قال لك راه عنده مرض السرطان وعنده غير هنايا وما منتشرش ليه، ولكن راه خاصو ضروري الشيمي، خاصو ضروري يدخل يدير الشيمي. قلنا ليه موخر سيدي يدخل يدير الشيمي. ملي سولناهم على الثمن ديال الشيمي وجوج المليون و400 درهم. وعباد الله الثمن ديال الشيمي ديال في المغرب جوج المليون و400 درهم، جوج المليون و400 درهم الثمن ديال الحصه الواحده ديال الشيمي في واحد الكلينيك بريفي. جوج المليون ما غاديش نذكر الاسم ديالو، جوج المليون و400 درهم للحصه وحده. قلنا لهم شحال عنده من حصه؟ قال لك عنده 6 اشهر، غتقدر توصل حتى ل 10 الحصات. اذا غيخصني واحد 20 مليون الا بغيت نعالج الاب ديالي. هاد 20 مليون انا ما غنجيبها. واش انا تاجر مخدرات؟ واش غنبيع شي كلوه؟ واش شنو غندير انا باش نجيب انا هاد 20 مليون؟ كي درتوا لها نتوما هاد القضيه الشيمي ب 20 مليون؟ هذه واحد الرساله غادي نوجهها للناس المسؤولين ووزير الصحه اللي قال لك كيجي الناس من الخارج كتشد الرونديفو في المغرب. على من كتكذب؟ واش كتكذب علينا حنا حنا مغاربه مواطنين، مواطن مغربي ابا عن جد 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 متجدر. وما لقيناش العلاج اصاحبي. الاب ديالي ما قدرتش ندخلو حتى للسبيطار، ما قدر حتى الطبيب يشوفو. كيخرجوا لنا مساعده ديال الطبيب باش تشوفو. اش غتشوف فينا المساعده ديال الدكتور وعنده عمليه جراحيه؟ فينا هي المستعجلات وفينا هي الروينه وفينا هو الصحه وفينا هو. قال لك اسيدي حق الناس من الخارج كتجي تداوى في المغرب، وحتى المواطنين المغاربه ما شدوش الرونديفو. عاد الناس ديال الخارج عاد غيجيو يداوى في المغرب. على من كتكذب؟ واش كتكذب على راسك ولا كتكذب على المغاربه؟ كون واقعي شي شويه معانا، حنا راه عارفين الحقيقه. واش المستشفيات ديال الدوله عباد الله شاد الصب؟ سير المستشفى الجامعي، سير المستشفيات ديال الدوله، دور دوره وشوف الناس على طبيب واحد كتلقى 100 واحد كتستنى في طبيب واحد، فطبيب واحد شادين عليه الصف. ها اللي مجروح، ها اللي مضروب، ها اللي معطوب، ها اللي فين هي الصحه في البلاد؟ كتقول الصحه كتكذبوا على الوقت. على من كتكذبوا؟ هذا هو الواقع ديال البلاد. ما كاينش الصحه زيرو. نهضروا الواقع. راه ماشي كلشي عنده لاسينيساس وماشي كلشي عنده الامو وماشي كلشي عنده كنوبس. كاين ناس بسطاء ما عندهمش الامو، كاين ناس كانت كتستافد من الامو حيدوا لها الامو، كاين ناس مسكينه اللي كتمشي كتسنى الموت. دابا في نظركم انا 2 المليون الحصه، 2 المليون الحصه خصني واحد 20 مليون ولا شنو 10 الحصات. مين غنجيب هذا المبلغ هذا؟ الحل الوحيد هو غادي نمشيو نديو الوالد للدار حتى يجي مول الامانه يدي امانته. هذا هو الحل الوحيد. شنو نبيع كلوه؟ الا كاين شي واحد باغي يشري كلوه انا مستعد نبيع ليه الكلوه ديالي. هذا الشيء اللي كاين. الحل الوحيد هو اننا غنستناو الاب ديالي حتى مول الامانه يدي امانته وصافي. راه كاينين ناس كيعيشوا معنا في البلاد راه ما عندهمش لا سينيساس، ما عندهمش لا ميتير. كاين ناس بسطاء، كاين ناس فقراء. ملي غنخلص انا 2 مليون و400 درهم الحصه؟ ملي غنخلصوا هاد 2 مليون و400 درهم الحصه؟ انسان انا بغيت نوجه واحد النداء للمسؤولين. راه كل مسؤول عن رعيته، وغدا قدام الله ستحاسبون على هذا الشيء اللي كديروه في البلاد، لانكم انتم اول وحدين مسؤولين على هذا الشيء. عندكم الارواح ديال الناس بحال مات كلب. اوروبا وفي الدول الغربيه الا مات غير قطه ولا كانت مريضه كيعالجوها وكيديروها العنايه غير قطه ولا مش. هنا تيقول لك سير خلص الصندوق الاول عاد اجي نهضروا معاك وسير شد النوبه ديالك. فين غاديين بهذا الشيء؟ فين غادي ننظموا كاس العالم وكاس افريقيا ودوله متقدمه وباقيين؟ شنو غندير دابا انا مع الاب ديالي؟ شنو نديو يموت؟ نديو يستنى الروضه 12 مليون؟ ما غنجيبوا لي 12 مليون. غدا قدام الله غتحاسبوا وما غاديش نسامحوكم على هذا الشيء اللي كديروه في الشعب وكديروه في البلاد. عيب عليكم الى يوم الدين، والله حتى عيب عليكم. ما بغينا والو، حنا ما بغينا. بغيت الاب ديالي يتعالج، هذا الشيء اللي بغيت. ما بقى خصني لا مستقبل لا حياه لا والو، ما بقى خصني حتى شي حاجه. خصني الاب ديالي يدخل يتعالج من هذا المرض الخبيث، مرض السرطان، مرض العصر. الله يشافيكم الاباء ديالكم والله يشافي جميع مرضى المسلمين. هذا الشيء اللي نتمنى. والله يحفظ الجميع. شحال ديال الدواسه، التخطيط ديال القلب، شحال ديال العمليات والروينه الكحله. تحليلات. سير صاحبي. واش 2 المليون ديال التحاليل؟ واش 2 المليون ديال التحاليل عباد الله؟ 2 المليون ديال التحاليل.